تعال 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 تعال، في واحد ورا، في اثنين، واحد يسار واحد يمين. يا عيني. Press start. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في مقطع جديد. مقطع اليوم Fortnite، راح ألعب Fortnite إن شاء الله. أتمنى يعجبكم المقطع. طبعا رجعوا ال map القديم زين، وحطوا طور غريب شوي، وبنفس الوقت الطور جدا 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 صعب. تخيلوا معرقين، في معرقين هالطور. إذا فزت يعتبر إنجاز، فلذلك اليوم إن شاء الله راح نحاول نفوز. بس أقول لكم شيء بسيط قبل ما نبدأ، بس شيء مرة بسيط يا اخوان. بس ابغى منكم انكم تشوفون المقطع كامل، لانك اذا انت دخلت المقطع وطلعت على طول انت كذا قاعد تضرني. فشوف المقطع كامل او قدم المقطع الى الاخير، تمام؟ بس هذا كان طلبي، يعني ارجوكم يا شباب. وبسم الله نبدا. حساباتي تحت في الوصف، سناب، انستغرام. يلا بسم الله نبدا. Okay بدينا game. بسم الله الرحمن الرحيم يا اخوان. Tilted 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 Tilted. يعني انت لا ينزلون اماكن غير Tilted، خليكم رجال انزلوا Tilted. علوم الريايل. طبعا هالطور اذا مت ترجع تعيش، متى تموت خلص نهائيا، لما ال team كله يموت بنفس الوقت. ان شاء الله يا رب ما اموت، يا رب ما اموت. قلت لكم هذا ال map عرق فيه، كله عرق يا حبيبي. في lag يا اخوان، في lag. عشان اذا مت ما تقولون في lag. حلو. bomb bomb. اوه grappler grappler. لا هذا مو bomb، هذا سلاح بيض. تعال تعال. الله يقطع بالغباء. علي لا ليش غبي؟ انا غبي يا اخي. هو جايني المفروض اسوي استراتيجية علشان اشقه، بس انا شوف خوي الثاني مال هذول وين نازلين؟ نازلين Retail Row مدري وين. Okay في باقي واحد، هذا الوحيد اللي نازل Retail Row. اتوقع اسمه retail، ما ادري ايش كان اسمه. وفي واحد فوقك، انتبه انتبه يا اخوي، انتبه خوي، ترى ما يموت خوي. لا وين نزلوني؟ لا الله يقطع الشيطان. شوف وين نزلوني، كله بسبب هذا يا اخي. الله يقطع. نزليني هني ليش؟ نزلوني في سلسلة. Okay ب loot بعدين بروح. ها يعني اخذنا كم شيء بعدين نروح. يا حبيبي في lag، والله lag. شوف بكسره، شوف متى يتكسر. ها شوف يا حبيبي، شوف التكسير كيف. في هني هذا ال supplies، بس ما ابغى اروح لان اكيد في هناك ناس، فلا يغرك ال loot يعني، لا يغرك. يلا ما عليه. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. Okay هذا خويه، حسبته واحد. بسم الله. فجي وينك؟ في واحد هني، في واحد هني يا شباب. وينك؟ تحت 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 تحت. بسم الله الرحمن الرحيم. حلو، واحد مت، واحد مت. شو واحد مات؟ يا عيني يا عيني علي. تاج تاج. ثواني يا اخوان، هدوا هدوا. تركيز علي، تركيز تركيز تركيز. يا عيني باقي له one shot one shot. يا عيني يا علي، والله اني لعيب يا اخوان. شوف ال shotgun، والله ال loot. شوف كيف ال loot. انا قبل شوي قلت لا يغرك ال loot يا علي، صح؟ تعال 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 تعال. في واحد ورا، في اثنين، واحد يسار واحد يمين. يا عيني يا الله، انا ايش قاعد اسوي؟ يا حبيبي في lag. يا الله والله حرام، اقسم بالله اني جلدتهم يا اخي. لمن اخ والله اني اسطورة. سويت اللي علي. ها انا سويت اللي علي والله. كل هذا قتلت ثلاثة. What ان شاء الله. ظلم الظلم ظلمات. شوف شوف خايف خايف. هات طاف يا هات طاف. شوف لين مال بلعوه الشردة شرد. شوف الحين واحد بيدمجني وانا طاير. ها شوف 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 بيدمجني. Okay ما دمجني يا عيال. بسم الله ايش فيه؟ اي اثنين طاحوا على طول. تعال في واحد اللي بيجي. الله يقطع ابو اللعبة يا شيخ، والله طور معرقين اعوذ بالله، والله معرقين ما ادري شو ياكلون شو يشربون. شوف خويه وين نازل، الله عليك. نزل وين هذا؟ هذا وين نزل؟ يا ولد لا رحمكم لا تنزلوني عنده. شوف نزلوه عنده صح؟ شوف وين. لا حلو نزل انت في نص يبهته. ادري شو في ناس ها. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله يا حبيبي. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. والله متوتر. هذول كلهم اتيام الا انا لحالي. حلو خوي يذبح واحد، okay مات. حلو ابني وافتح. حلو يا حبيبي يا حبيبي. زين انا الاخير. صب شباب لا توترني، لا توترني. بسم الله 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 بسم الله. يا حبيبي كل شوي واحد يموت. لو انا مت خلاص GG فريقي راح. okay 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 تكفون عيشوا بسرعة يا حبيبي. خل يدي. الله يقطع ابو ال aim الخرا، aim زي الزفت. شوف هالغبي الثاني، شوف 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 منزليني عنده. يا سلام الله على اللعبة. تا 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 خله ينزل، خله ينزل. مات. مشكلة يوم ينرفزونك. بسم الله. يا رب ما شافني، شافني صح؟ بروح اخذ shotgun، يا رب ما يشوف، يا رب ما يشوف، يا رب ما يشوف. بروح اخذ shotgun، بروح اخذ shotgun. تكفى. شافني صح؟ يا اخي الله يقطع بالله. خويي في واحد، خويي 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 في اسمعوا الحين خلص العداد خلاص، الحين اللي يموت خلاص يطير برا ال game. okay في اثنين من ربعي ماتوا. يا عيني knock knock knock. لا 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 ايش هذا؟ فنشه فنشه حلو. يا عيني ال loot، بس على لا يغرك ال loot ها، نفس وصيتك قبل. متوتر خويين. زين تعال عندي. خاذ السلاح لا وزني. خويي مات. انا الحالي في ال team. جميل انا حالي في ال team. اوف باقي ضدي تسعة، باقي ضدي تسعة ها. اسمعوا اسمعوا الزبنة ها، الزبنة الزبنة. علي ولا تتحرك ولا شيء. اذا دخل واحد بسم الله بسم الله بسم الله، يا رب ما يدخل احد، يا رب ما يدخل احد، يا رب. team ضدي جنبي team كامل. علي لا يشوف، يا رب ما يشوفوني. اوه خلاص ازبن ازبن ازبن. oh my God شوف قاعد يلوتون، والله ودي اطلق عليهم. اوه قاعد اشوف حرب قدام، يا رب ما حد يدخل علي، يا رب ما يدخل علي. شوف ال fight، شوف ال fight. اخرب عليه؟ علي لا لا تصير دوده وتخرب. خليك لين ما يموتون كلهم اللي في ال game، يبقى واحد اهجم عليه وخلاص. تكتيك كيف مصر تفوز في كاس العالم 2018. لا ال zone مو عندي يا عيال. ال zone مو عندي. قلبي والله قلبي، اقسم بالله اقسم بالله قلبي ها. والله العظيم. علي اهدى اهدى. اخوان دعوا لي دعواتكم يا رب افوز، يا رب يا رب العالمين. يا رب افوز يطلع المقطع حلو. اخي قاعد اسمع فايتات، قاعد اسمع فايتات جنبي توترني توتر. بسم الله ايش هذا ايش هذا؟ هي ال zone ال zone الله يقطع ال zone يا اخوان. ها اتحرك ها ارمي هذا. لا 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 جبت العيد. ال zone ها وين ازبن وين ازبن وين ازبن؟ الله يقطع شافني. ما خلصت مواردي، خلصت مواردي، خلصت مواردي انا. okay خليك زابن هنا ها. الحمد لله شرت بعجوبة. ما عندي موارد ولا مورده، باقي ضد اثنين، باقي ضد اثنين ما عندي موارد. okay يا علي okay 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 اهدى اهدى يا عيال. اثنين متيمين مع بعض، team ضدي، team كامل صح؟ يا رب ضد بعض، يا رب مو team كامل. ال zone الله. مع بعض هذول ولا ضد بعض؟ لا يكون ضد بعض، لا يكون مع بعض، مع بعض صح؟ مع بعض team. الله يقطع ابو ال lag، الله يقطع ابو ال lag. نريد ما رأيك في نقطة الاهتمام السيئة، سيء إرسال. الله يقطع ال lag يا أخي، الله حرام يا أخي، والله حرام ال lag يا أخي، والله ال lag. ما عندي لا موردة واحد ولا لا lag عندي. شوف الثانيين حاطيني وقت الوصول المقدر 35 ساعة، ما ادري كم. دخلني game، دخلت دو، ها دخلت دو، ما دخلت squad، لانه دخلت، لو دخلت squad ال team كله يموت، انا اظل واحد عايش ضدي أربعة ضدي، ولا حق الخوف والله. حلو اللي معي شوي معلق level 168، حلو اللي معي شكله ما قاعد يلعب صح؟ جميل، دخلوني مع واحد مأفك ما يلعب. يا اخي هذا الظلم اللي انا قاعد يحصل لي مو طبيعي. دخلني على هذا، بروح اجلده، خليه ينزل بس. نزل، حلو. يا اخي ورب الكعبة يعني والله العظيم ما ادري ايش اقول. وين ثاني شيء، وين خويي؟ خويي وين مأفك؟ يا اخي يا الله مأفك. يا سلام، شوف وين نزلوني، تو يتحرك. المشكلة مو هني، المشكلة ال aim قبل شيء كان ضايع. خلي هذا يا رب اذبحه. يا اخي مو لهالدرجة انا بعد شوي لعيب انا. الله يقطع باللعبة يا اخي، lag والله lag، والله العظيم يحبون ينرفزون واحد. خلاص اسحب اسحب، توني شارب درع كبير يعني الحين يطلع لي رضعات. انا بفهم ربيع ليش ما افك level ك 168 ما افك. وول okay لا يشوفني. يا حبيبي ايش هذا ال aim يا اخي، aim ولو فوقها lag. ربيع ثاني شيء، ربيع ايش قاعد يسوي؟ حلو حلو، دمجته. شرد شرد، خاف مني. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. في واحد جاني. من وين طلع هذا؟ من وين طلع؟ هي من وين طلع؟ اسمع قنصهم من بعيد، ها تكتيك هذا، تقنيص من بعيد. اوه ال shotgun ابو ضربه، هذا فنان. هذا اقدر اجلد فيه، هذا ال shotgun اللي اقدر اجلد فيه. okay بس ما عندي طلقات shotgun ليش؟ يا رب يا رب يا رب جلد واحد على الاقل، يا رب بس واحد، بس واحد، واحد يا رب. بسم الله بسم الله. شوف شوف ها، شوف شوف بسوي، شوف شوف بسوي. حرب خدعة يقول لك صح؟ صح يقول لك الحرب خدعة صح؟ شوف شوف شوف. لا خلاص okay يا سلام. بسم الله، هذا من وين يطلع؟ هذا جني، هذا جني من وين قاعد يطلع لي؟ ابليس ما يسويها. اعوذ بالله يا خوي، يرحم والديك لهالدرجة قاعد يدور loot. لا لا لا، ايش هذا ال lag؟ ايش هذا؟ خلاص انا غسلت ايدي من المسكسين، راح استعمل هذا. okay يا ربي يا ربي يضبط. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الشباب هدوء هدوء، خليه يطلع لي بس اطلع لي. okay okay تعال. okay لا تطلع لا تطلع لي، مع السلامة مع السلامة مع السلامة. والله ابشر يا اخوي اساعدك الحين. يا شيخ الله يقطع باللعبة.